السلام عليكم واهلا بيكم فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. فيديو النهارده هيبقى مراجعه سريعه كده لواحده من افضل شاشات الكمبيوتر من فئه الميد رينج او الفئه المتوسطه، سواء اذا كنت عايز تستخدمها للعب الجيمز او لصناعه المحتوى، وهي الجيجا بايت الجي 27 اف. وطبعا اول ما تفتح صندوق الشاشه دي هتلاقي مجموعه من المحتويات زي الستاند بتاع الشاشه، بالاضافه لمجموعه من الكابلات زي كابل الاتش دي ام اي والديسبلاي بورت واليو اس بي ابلينك، مع طبعا الادابتور او محول الكهرباء اللي بيشغل الشاشه، وكابلين واحد فيهم بيكون بالفيشه اللي بتشتغل في الدول الاوروبيه وفيشه تانية بتشتغل في الدول العربيه زي مصر. واخيرا كتاب المستخدم او كتالوج الشاشه، وانصحك طبعا انك تقراه عشان هتلاقي فيه معلومات مفيده جدا تخص الشاشه. فالشاشه بتيجي بمجموعه كبيره من الكابلات، فمش هتحتاج انك تشتري اي حاجه من بره خالص، ودي طبعا تعتبر من مميزات الشاشه دي. ودلوقتي كل اللي عليك انك تعمله انك تركب ستاند الشاشه، وطريقه تركيبه سهله جدا. هتركبه بس في المكان المخصص ليه وتربط المسمار اللي تحت ده، فهتلاقي نفسك ركبته في ثانيه ومش محتاج اي معدات او مفك او اي حاجه علشان تركب الستاند. وهتلاحظ طبعا ان مصنع من المعدن ومتغطي بطبقه من البلاستيك، فده بيدي قوه ومتانه للستاند ده. هتلاقي بعد كده جزء من الفوم كده ممكن تشيله عشان بس ده محطوط علشان يثبت الشاشه كويس في الكرتونه علشان الشحن والكلام ده، وتشيل الكفر اللي عليها، ودلوقتي انت جاهز تشغلها. طبعا الشاشه دي بدقه فول اتش دي 1920 في 1080 بكسل، وبمعدل تحديث او ريفرش ريت 144 هرتز، وريسبونس تايم 1 ملي سكند ام بي ار تي، والكونتراست ريشيو 1 ل 1000 لانها شاشه اي بي اس بانل، وبتيجي بطبقه من النون جلير او طبقه منع انعكاس علشان تمنع انعكاسات النور اللي بتيجي من مصادر النور الخارجيه على الشاشه. بالاضافه لان الشاشه بيكون فيها سماعتين بقوه 2 واط، ودي طبعا تعتبر من مميزات الشاشه دي. وعلى مستوى التصميم الخارجي فالشاشه بتيجي بتصميم عصري جدا، لان البيزلز او الحواف الخارجيه رفيعه من الثلاث جوانب، ما عدا الجانب الرابع اللي بيكون اتخن شويه اللي هتلاقي فيه اللوجو بتاع جيجا بايت، بالاضافه للمبه الاشاره اللي بتعرفك الشاشه شغاله ولا لا. والستاند مطعم بالبلاستيك الاسود اللامع اللي بيدي المزيد من الشياكه لشكل الشاشه. وهتلاقي فتحة صغيرة في الستاند في وسط الستاند، دي مخصصة للكيبل مانجمنت او عشان تقدر انك تنظم الكابلات ويبقى شكلها مرتب بشكل كويس. ولو بصيت على ظهر الشاشة هتلاحظ برضو ان تصميم الظهر بتاعها ما بيقلش شياكة عن الشاشة من قدام، لانه مطعم بالبلاستيك الاسود اللامع اللي عليه لوجو جيجا بايت في الجزء العلوي من الشاشة، اللي بيديلها برضو شكل شيك جدا. وهتلاقي لمسة من الزخارف كده يمين وشمال الشاشة عشان تكسر اللون الاسود المط بتاع الظهر، ورقم الموديل هتلاقيه مكتوب في الجنب اللي هو جي 27 اف، لانها شاشة 27 بوصة. فبصراحة البيلد كواليتي او جودة صناعة الشاشة تعتبر مميزة جدا، وانا شايف ان هي من مميزات الشاشة دي. اما الستاند نفسه فقدر انك تحركه فوق وتحت او تعمل له تلت اب او تلت داون، بس خد بالك انك هتلاقي جزء من البلاستيك كده محطوط في الشاشة من فوق، لازم تشيله الاول عشان تقدر انك تحرك الشاشة، لانه هو محطوط كنوع من انواع السيفتي علشان برضو الشحن والكلام ده. لكن للاسف الستاند ده مفيش فيه الاوبشن انك تلف الشاشة يمين وشمال او انك تلفها في البورتري مود، ولكن ما زلت تقدر انك تحط الشاشة في البورتري مود، بس هتحتاج انك تفك الستاند من ورا، هتفك الاربع مسامير دول وتقلب الشاشة وتربطهم تاني، وبكده تبقى الشاشة اتحطت في البورتري مود. وكمان المميز في مكان الستاند ده ان هو بيدعم الفيزا ماونت ال 100 مللي. ودلوقتي هشرح لك بقيه مميزات الشاشه دي واكلمك عن جوده صورتها، بس الاول يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. ويا ريت لو بتشوفني من على الفيسبوك ما تنساش تعمل فولو لصفحه الفيسبوك. شاشه جيجا بايت جي 27 اف مقاس 27 بوصه، سعرها $350، وبيتراوح في مصر ما بين ال 5700 ل 6000 جنيه. وفي رايي ان الشاشه دي تعتبر من افضل المونيتورز او من افضل شاشات الكمبيوتر من فئه الميد رينج او الفئه المتوسطه، لان فيها مجموعه كبيره جدا من المميزات هتكلم عنها دلوقتي. زي مثلا على مستوى الكونكتيفيتي او وسائل الاتصال، هتلاقي فيها مدخل لسماعه الراس، ومدخل ديسبلاي بورت 1.2، ومدخلين اتش دي ام اي 1.4 مع مدخلين يو اس بي 3، ومدخل اليو اس بي اب لينك اللي هشرح لك وظيفته ايه كمان شويه. اما بالنسبه لمميزات الشاشه دي على مستوى الجيمنج، لو انت تستخدمها للعب الجيمز تحديدا، فهي طبعا بتيجي بمعدل تحديث او ريفرش ريت 144 هرتز، وبالتاكيد ده هيقلل من الجوستنج او البلور والضوبيه اللي بتكون موجوده في الاجسام المتحركه بسرعه على الشاشه. وكمان مع ان الريسبونس تايم بتاعها 1 ملي سكند ام بي ار تي، فبالتاكيد ده هيساعد اكتر على انك ما تشوفش اي خيالات في الصوره المتحركه بسرعه. كمان الشاشه بتدعم خاصيه الاي ام دي فري سينك بريميوم بشكل رسمي، اللي هيقللك من السكرين تيرنج او اي تقطيع ممكن تشوفه في الصوره، بالاضافه لدعم الجي سينك، ولكن دعم الجي سينك مش بشكل رسمي، يعني الشاشه مش سيرتيفايد انها جي سينك، ولذلك هتلاقي ان خاصيه الجي سينك بتشتغل مع كابل الديسبلاي بورت، يعني لازم تبقى موصل الشاشه عن طريق كابل الديسبلاي بورت مش كابل الاتش دي ام اي. كمان من المميز في الشاشه دي خاصيه الاو اس دي سايد كيك، اللي هتساعدك على انك تظبط اعدادات الشاشه بسهوله عن طريق استخدام الجويستيك اللي موجود في ظهر الشاشه، اللي بمجرد انك هتدوس عليه دوسه في النص هتلاقيه ظهر لك اربع اختيارات. هتدخل على الاختيار اللي فوق بتاع السيتنجز، وبمجرد انك هتدخل عليه هتلاقي مجموعه كبيره جدا من الاعدادات اللي ممكن تظبطها في الشاشه،
اول حاجه فيها متعلقه بالجيمز، هتلاقي فيها خاصيه الايم ستابلايزر، واللي وظيفتها برضو ان هي تقلل من الضوبيه في المشاهد اللي فيها تنشين على حاجه. لو انت مثلا بتلعب لعبه فيها شوتينج كتير وبتنشن على حاجات كتير، فالخاصيه دي وظيفتها ان هي بتقلل الضوبيه شويه عشان تبقى انت شايف الصوره اوضح. والخاصيه اللي بعدها هي خاصيه البلاك ايكولايزر، والخاصيه دي وظيفتها ان هي برضو بتفتح درجات اللون الاسود، او يعني بتظبط لك درجات اللون الاسود في المشاهد اللي في بعض الجيمز اللي بتكون الدنيا فيها ضلمه قوي والتفاصيل اللي في الاماكن المظلمه مش باينه. فالخاصيه دي وظيفتها ان هي بتبين لك التفاصيل دي اكتر عشان تقدر تشوف صوره احسن. والخاصيه اللي بعد كده هي السوبر ريزوليوشن، اللي وظيفتها ان هي تعلي النقاء بتاع الصوره اللي الريزوليوشن بتاعها قليل شويه. وخاصيه الاوفر درايف اللي وظيفتها برضو ان هي تساعد على ان هي تقلل الريسبونس تايم بتاع الشاشه. كمان برضو المميز في استخدام الجويستيك دي انك هتلاقي فيه 4 اختصارات في ال4 اتجاهات بتدخلك على بعض الاوامر بشكل مباشر، زي مثلا انك لو دوست على ناحيه الشمال هتدخلك على الفوليوم بتاع الصوت، فتقدر انك تعلي وتوطي الصوت بتاع سماعات الشاشه، اللي زي ما قلت في بدايه الفيديو ان هي سماعات بقوه 2 واط. فهي سماعات صوتها ضعيف شويه وده يمكن عيبها الوحيد، وهتحتاج معاها بالتاكيد انك تجيب سماعات خارجيه، ولكن هو مازال اوبشن كويس برضو ان في سماعات في الشاشه تقدر انك تلجأ ليها لو ما كانش عندك سماعات خارجيه في بعض الاوقات. وبعد كده لو رفعت الجويستيك لفوق فهيدخلك بشكل مباشر على خاصيه البلاك ايكولايزر عشان تقدر تظبطها بشكل سريع. ولو حركت الجويستيك على اليمين فهيخليك تختار ما بين السورسز او ما بين الاجهزه المتوصله على الشاشه على المداخل اللي فيها، سواء على مدخل الاتش دي ماي الاولاني او الثاني او الديسبلاي بورت، لان برضو الشاشه دي فيها خاصيه البيكتشر ان بيكتشر او صوره داخل صوره، وهي طبعا من الخواص المميزه في الشاشه دي. واخر حاجه لو دوست على الجويستيك لتحت فهيدخلك على الاعدادات بتاعه الصوره مسبقه الاعداد، وهتلاقي عندك 6 اعدادات زي الستاندرد واف بي اس وار بي جي وموفي وريدر واس ار جي بي، بالاضافه ل3 اوضاع كاستم تقدر انك تظبطهم وتستخدمهم في اي وقت على مزاجك. كمان من المميز جدا في خاصيه الاو اس دي سايد كيك ان ليها ابلكيشن بتنزله على الويندوز، وتقدر بعد كده انك تظبط كل اعدادات الشاشه عن طريق الويندوز، او يعني عن طريق الابلكيشن دوت باستخدام الماوس والكيبورد بدون ما تستخدم الجويستيك اللي في ظهر الشاشه. اما بالنسبه لجوده الصوره فالشاشه دي بتستخدم اي بي اس بانل مع استخدام الاضاءه الادج ليت او الاضاءه من الحواف، وهي بدقه فول اتش دي. وانا بصراحه مش مشجع قوي فكره انك تشتري شاشه مقاس 27 بوصه بدقه فول اتش دي، لانك لو قربت من الشاشه شويه هتبتدي تشوف البيكسلز وممكن حاجه زي كده تبتدي ان هي تضايق عينك. والافضل انك لو عايز تجيب شاشه مقاس 27 بوصه هاتها بدقه 2K على الاقل. ولكن في كل الاحوال لو انت يعني قاعد المسافه الطبيعيه ما بينك وبين الشاشه مش هتلاحظ الموضوع ده قوي، ولكن هي بس حاجه انا حبيت انوه ليها، لان الموضوع هنا مختلف شويه عن شاشه التلفزيون، لان شاشه التلفزيون انت دايما بتبقى قاعد على مسافه بعيده عنها قوي فهيبقى صعب شويه انك تشوف البيكسلز، لكن مونيتور الكمبيوتر انت دايما بتبقى قريب منها، فالافضل انك تجيب حاجه دقتها اعلى شويه عشان تبقى البيكسلز حجمها اصغر فتبتدي انك انت ما تشوفهاش خالص. ولكن الشاشه علشان اي بي اس بانل فالوانها ممتازه جدا بصراحه، وبتغطي 125% من الطيف اللوني الاس ار جي بي و95% من الطيف اللوني الدي سي اي بي 3، فكل الحاجات دي هتساعدك على انك تستخدمها لصناعه المحتوى ولتصحيح الالوان مفيش اي مشكله. بالاضافه لكده كمان فزوايا الرؤيه بتاعت الشاشه ممتازه جدا، زوايا الرؤيه فيها 178 درجه، فمش هتلاقي ان في الوان بتتغير لو انت بتبص على الشاشه من زاويه قوي، ولكن انت في الغالب دايما بتكون قاعد في وش الشاشه، في حاجه زي كده ممكن ما تكونش مهمه قوي معاك. وبعد ما استخدمت مجموعه من نماذج اختبارات الجوده بتاعت الصوره لاحظت ان الشاشه درجات اللون الابيض فيها كويسه جدا ودرجات اللون الاسود فيها ممتازه جدا، ولكن لاحظت ان يمكن في شويه تسريب للاضاءه. لو انت مضلم النور بتاع الاوضه عندك خالص والشاشه لونها اسود فهتلاحظ ان في شويه تسريب للاضاءه في حتت متفرقه من الشاشه، ولكن هي مش مؤثره على جوده الصوره في اي حاجه بصراحه. بالاضافه لكده كمان فالشاشه فيها خاصيه تبين لك عدد الفريمات في الثانيه اللي انت بتلعب عليها. كمان هتلاقي فيه داشبورد بيبين لك بعض المعلومات المهمه زي درجه حراره السي بي يو والتردد بتاعه، ودرجه حراره الجي بي يو والتردد بتاعه وغيرها من المعلومات. ولكن عشان الخاصيه دي تشتغل فهتحتاج انك توصل الشاشه عن طريق كابل اليو اس بي اللي بيجي معاها، هتوصله في المدخل بتاع اليو اس بي الاب لينك اللي قلت لك عليه من شويه عشان تقدر انك تشغل الخاصيه بتاعه الداشبورد. وبعد كده خاصيه الكروس هير، ولو مش عارف الخاصيه دي فهي وظيفتها ان هي بتعمل لك علامه اكس على الاجسام المتحركه اللي انت بتنشن عليها وانت بتلعب في العاب الشوتينج. كمان المميز في خاصيه الكروس هير هنا انك تقدر ترسم الشكل بتاع الكروس هير اللي انت عايزه. فلو انت بتفكر تشتري الشاشه دي انا انصحك بصراحه انك تشتريها. الشاشه فيها مجموعه كبيره جدا من المميزات، جودة الصورة بتاعتها ممتازة جدا، ما لاحظتش ان فيها اي حاجة ضايقتني على مدار استخدامي ليها الفترة اللي فاتت. كمان الشاشة بتقدم مجموعة كبيرة من المميزات اللي تهم اي جيمر، وكل ده بسعر مناسب. اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. وفي النهايه يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله.